Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد، واليوم معنا لعبة جديدة سوبر ماريو. طبعا اللي كان بيلعب لعبة سوبر ماريو طبعا راح يحب لعبة سوبر ماريو. طبعا اللعبة من الماضي، اللعبة كثير جميلة سوبر ماريو. طبعا مين منكم ما لعب هاي اللعبة؟ طبعا كثير اللي لعبوها او كثير اللي لعبوا فيها هاي اللعبة سوبر ماريو. طبعا راح احط لكم الرابط تحت هالفيديو بصندوق الوصف، طبعا رابط خارجي. اللعبة كلها 3 ميجا يا 5 ميجا على ما اظن، يعني هاي كل اللعبة. طبعا راح احط لكم رابطها تحت هالفيديو بصندوق الوصف، اللي بيحب يحملها يفوت تحت هالفيديو وياخذ الرابط. بتمنى انه تعجبكم اللعبة. طبعا اول شيء طبعا راح نوصل keyboard. طبعا انا موصل عندي keyboard، انتم ممكن تلعب بدون keyboard. طبعا انا راح العبها على keyboard، ننتظر بس ثواني. طبعا هون login عم بيشغلن اللعبة. طبعا اللعبة كثير جيدة، كثير جيدة يعني. طبعا بعديها بنضغط enter او نضغط على هاي الكلمة هون اللي تحت. هون ممكن نلعبها باليد او ممكن نلعبها على الكمبيوتر او على لوحة مفاتيح. يعني هون انا عم بلعبها على لوحة مفاتيح، انت ممكن تغير من لوحة مفاتيح للعب عادي، يعني ممكن انت تلعبها لعب عادي من الشاشة. طبعا انا بدي احولها لوحة مفاتيح مثل ما بتشوفوا هون فوق بالزاوية لوحة مفاتيح. هون بندخل. طبعا انا راح العبها على لوحة المفاتيح. مثل ما بتشوفوا اللعبة، أول لعبة وهيك صار فينا. ننتقل للعبة يعني مرة ثانية ونروح. بناخذ اللعبة ونطلع. أوه. ليش هيك احنا مش ما عم نركز؟ ومثل ما شفنا هون جبنا يعني 400 من اللعبة. طبعا بتمنى تكون اعجبتكم اللعبة. اذا كانت اعجبتكم اللعبة لا تنسوا ال like للفيديو ومشاركة للفيديو واشتراك في القناة، زيارة صفحتنا على الفيسبوك، وتنزيل تطبيق القناة. بتمنى انكم تكونوا حبيتوا الدرس لليوم. طبعا للمزيد تابعونا، like للفيديو، مشاركة للفيديو، اشتراك في القناة، زيارة صفحتنا على الفيسبوك، وتنزيل تطبيق القناة. بتمنى يكون عجبكم الفيديو واللعبة. طبعا راح احط لكم مثل ما حكيت لكم رابط هاللعبة تحت هالفيديو بصندوق الوصف. بتمنى يكون عجبتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.